موضوع الاكل تاع بنادم. الاكل تاع بنادم يخليها والله شبعان حرور. واش شبعان؟ يا شبعان حرور يا صاحبي وبصله. ما بقاش. واش بقات؟ انا في عمري 60 عام، عندي لا راسي ولا والو، 60 عام اسيدي. تاكل في الدار. واش تاكل؟ ها تاكل ما من فضل على الله والسلام. انت كيف ما فهمت هذه؟ كيش ما فهمتش؟ ما لا خدمة لا والو. ماكش تاكل راك صايم. لا تاكل. واش تاكل؟ وريني واش تاكل. تاكل. اللحم مشوي؟ لا، اللحم مقلي. ها وشنو؟ مقلي ومقلي وما طايبش بزاف، غير ذبل دير ما. شخلط ربك يبقى. وعاودنا بعد القطيه تاع. واه. هي مشى. هذا هذه على الفطور تضرب اللحم مشوي الصباح، كي على الصباح انا بلي الصباح. والله لا قهوة كحلة وقير وزوج قوارير، قريب ثلاثة بنات. هاي ثلاثة هذا. الصباح تضرب قهوة كحلة قاطعه. قاطعه. ثلاثة قارو افراز. يا ريم هاو. والريم تاع بكري. يابا تروح برك. صدرك الصباح مسكين. وجيت الصباح تعرف ولا bloqué. الصباح داير كي العاود. خاطر علاش ما نضرش. معليش قدام الكاميرا قال رانا ناكل مليح. هيا الصباح انت شو تاكل؟ شنو ناكل؟ نكذب انا ولا بس؟ ما قلتلكش كذاب، بس اللي راه بيتفرجوا في البرنامج تاعنا خارج الوطن يعرفوا بلي ناكل. الصباح تضرب ياغورت. تعرف شحال عندي باك ما كليتهاش؟ لا هي تعرف شحال عندي ما كليتهاش ولا يا حبيبي؟ كاع راني متلفه. ياغورت اللي حل بالفوق. عاود نقول لك شحال تاع. قلت لها هكا خطرات. عاود كاع راني متلفه. عاود كاع راني متلفه. ياغورت البنان، ياغورت. هذا بدوي، هذا ياكل الشوربة، العدس، اللوبيا، بدوي هذا خلاوي. ايه قط. شو كيهضر عليك؟ شوف زعما هذا ولد المدينة. هذا ردي خلاوي، وليت لا قاطع. موكلي. ايه موكلي يا صاحبي، ما تحشمش ياكلني واحد زاد. طيب ياكل في قناة نجمه اخويا الله يحفظك، ربي يجيب ساعة الخير. سمعت فوتوها bien sûr. شوف النجمة رانا يوميا على 9. بقوا على خير والله يرحم الشهداء اللي خلوها لنا. ايا بقونا على خير، الى اللقاء في فرصة اخرى. هيا ربي نكملوا برنامج. ما عليه نقول لكم نتلاقى بكم غدا في نفس التوقيت قناة نجمه.